السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي في فيديو جديد. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض صينية مكرونة كده إن شاء الله في 10 دقايق هتكون خلصانة. كل مقاديرها عندك في البيت، وطبعا سريعة وجميلة جدا وأحلى من المكرونة البشاميل. وياريت تجربوها إن شاء الله تعجبكم. هنقول بسم الله ونبدأ الفيديو بتاعنا ونقول توكلنا على الله. معانا هنا صينية، كل ده هيبقى في حلة واحدة أو في صينية واحدة، مش هنحتاج يعني مواعين كتير ولا حاجة. هنا معايا صينية فيها شوية من الزيت كده، هنسيبهم كده لحد ما يسخنوا، وهننزل بالفراخ المتقطعه. هنبدأ بقى صدور فراخ، صدور فراخ وراك اي حاجه، انا عاملاها بربع فتحه بس. وزي ما احنا شايفين قلبهم كده الفراخ. هننزل بقى بواحده بطاطس كبيره متقطعه، بالشكل ده. هنبدأ بقى نقلبهم لحد ما البصلة كده تتشوح مع الفرخة أو قطعة الفراخ. تعالوا بقى نحط التوابل. شوية ملح كده صغيرين، وشوية فلفل اسود، هنقلب كل ده مع بعضه لحد ما البصلة تتشوح كده مع الفرخة. في الوقت ده بقى هناخد قطعة كده من الثوم المفروم ونقلبهم. معانا بقى 2 من الفلفل المتقطع، هناخدهم كده مع الفراخ واللحمة أو الفراخ مع البصل، ونقلب كده كويس. هناخد بقى مكعب من المرقة، مرقة الدجاج أو مرقة خضار زي ما انت حابة، أو مش عايزة خالص بلاش. وهنقلب كل ده بقى مع بعضه. هناخد كمان معلقة من بهارات الفراخ مع شوية كده من البابريكا المدخنة بالشكل دوت، وهنقلب كل دوت مع بعض كده. الله، الريحة طالعة جميلة بصراحة، يا ريت تجربوها ان شاء الله تعجبكم بإذن الله. اقتصادية خالص ومش مكلفة ولا اي حاجة، والطعم جميل جدا. في الوقت ده بقى هناخد معلقة من الصلصة، صلصة الطماطم. هاخد معلقة كده كبيرة ونقلب. وطالما حطينا صلصة طماطم هناخد معلقة من السكر عشان الحموضة. بس كده، ونقلب كل دوت. حابة بقى تحط طماطم مبشورة حطيه، عندك صلصة طماطم حطي منها الموجود عندك، يعني ما تقفيش على حاجة، الموجود عندك اشتغلي فيه. انا حطيت هنا صلصة طماطم
انا عاملاها. هنبدأ كده بقى نقلب كل دوت مع بعضه. ضيفي بقى التوابل اللي انت حباها او اللي انت بتحبيها. انا هحط كمان كمون وكزبرة ناشفة. بس كده هنبدأ بقى ننزل بيه المكرونة. هلا بقى ننزل بالمكرونة. بسم الله. هنقلب كل ده مع بعضه ونبدأ بقى نزودها مية بتغلي لحد ما المكرونة المية تغطيها. زي ما احنا شايفين غطينا كده المكرونة بالمية اهي. هنبدأ بقى نغطيها ونسيبها لحد ما تستوي، ولو حسيتي ان المكرونة عايزة مية تاني زوديها. مش استوت بقى خلاص. هنشوف هنعمل فيها ايه بقى بعد كده. تعالوا بقى نشيل الغطا. بسم الله. زي ما احنا شايفين هنشوف كده المكرونة هي استوت وبقت جميلة جدا اهي. هنبدأ بقى نعمل ايه. عايزين كده نسيب فيها شوية من الصوص كده. هذا بقى هناخد شوية من المكرونة. حابة تاكليها كده ماشي، مش حابة هنحط لها بقى المكرونة الجبنة. شوية من جبنة موتزاريلا على الوش كده، ونبدأ بقى ندخلها الفرن تاخد وش كده حلو. ممكن لو حابة تحط لها بشاميل مفيش اي مشكلة، يعني هي في ايدك اهي، واللي انت حباه هتعمليه، واختلاف في الاكل وتجديد جميلة جدا اهي. هنبدأ بقى ندخلها الفرن تحت الشواية ونشوف هيبقى شكلها ايه اما تخرج من الفرن. توصي كده بالمكرونة بالجبنة. الله. بس كده بقى يا جماعة هندخلها بقى الفرن وهي سخنة كده. ودي شكل الصينية بعد ما خرجت من الفرن. جميلة جدا وريحتها جميلة واقتصادية. ويا ريت تجربوها ان شاء الله تعجبكم. ده كان فيديو النهارده، ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.